تحياتنا لكل اللي لعبت على طريقتها وغيرت كل شيء للأطعم. هاينز طعم مو عادي.